بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. بسم إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب
وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى بسم الله الرحمن